اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى
وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير
وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير. وأنت راض عنا. اللهم
اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى واختم لنا حياة بخير وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقى
واختم لنا حياة بخير وأنت